بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حبيباتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم مع تحكوك جبت لكم طاجين الزيتون بالبسباس، طاجين روعة. كما راكم تشوفوا، غسلت اللحم تاع الدجاج وحطيته في طاجين، زدت عليه البسباس اللي كنت غسلته وقطعته en deux، يعني هكاك خضر، وزدت زروديه، زوج حبات زروديه قطعتهم losange، وزدت فاني البصل قطعته طراف صغار، ومع الدجاج ومع الزيتون اللي كيما راهني هنا غليت الزيتون زوج غليات باه نقلع له هذاك الملح والمروريه نتاعه، ومع مغرف تاع زبده، شوية حرور وملح وراس الحانوت، كركم، زنجبيل، كاع هادو درتهم وخليتهم يتقلاو مليح مليح، وزدت عليهم الماء وخليته يتجمر، يعني قد قيس زوج كيسان تاع ماء، وخليته يتجمر مليح. وبالهنا والشفا، وان شاء الله يا ربي يعجبك هذا ال plat، يعني هذا ال plat تاع الشتاء، ما شاء الله البسباس فيه فوائد كثيرة. ان شاء الله يعجبك وتراسليني في التعليقات. مع السلامة، وشكرا للدعم تاعكم، والى الملتقى باذن الله.